لمدة ساعة كاملة. إذا نانو ما حكت ولا كلمة رح أعطيها 500 دولار. جاهزة نانو؟ نانو بدي اسوي قهوة، تشربي قهوة؟ جيفارا مشان الله ساعدني. لك شو الخطة اللي عندك؟ باقي 15 دقيقة وبنخسر. السلام عليكم صديق. صديق انت بيجيب 5 خبز وبيجي عندي على الفيلا. يا صديق ناطرك. هذا واحد هندي بيخليها تحكي. صديق انت معلوم انا شو حكيت؟ انت بيخلي يحكي عربي، تمام؟ بخليه يحكي، انت بيربح جائزة، okay؟ نانو نانو تعي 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 بسرعة. هذا انت. شو هالطلبة؟ طلب احكي له الزلمة بده مصرات. شو؟ هذا بده. لك احكي نانو ما بصير. فشلت الخطة؟ ما حكيت. اعطينا فرص اخرس. اخرس مو اخرس، هذا ما يحكي، هذا ما يحكي. ماما أنا تحديت نانو إنه ما تحكي لمدة ساعة كاملة، بدي إياها تحكي، الله يوفقك اقنعيها تحكي. اي يلا هاتيها لشوف. طيب خلينا نانو ماما تحكي معك. نانو، نورشان، ليه ما عم تردي بنتي؟ نورا احكي احكي، الله يرضى عليكي. لك بس انا بغضب عليكي والله بغضب عليكي بعدين. احكي. ليه ما ردت تحكي؟ باقي دقيقتين لتربح نانو، أنا بصراحة استسلمت. وأنا استسلمت. ما في حل. بس عشان شو بدها تسوي المصاري؟ بدي حكيت. حكيت والله حكيت. حكيتي احكي. جيفارا مبسوط؟ اي والله كثير.